مرحبا فيكم فيديو جديد يا احلى ناس ويا احلى بنات ويا احلى متابعين انتم عم تتفرجوا على هذا الفيديو. رجعت لكم بعد 3 شهور، يعني هذا فيديو العودة على اليوتيوب، يعني بعد زمان عن الفيديوهات. عن جد اشتقت اني ارجع اصور لكم، فان شاء الله يا رب اني اقدر اكمل باليوتيوب وانه ضلني مستمرة. فانتوا شجعوني بالتعليقات وحفزوني حتى ضلني مستمرة. ففيديو اليوم هو فيديو فلوج يومي، حابة انه انا دردش معكم شوي ونتحدث ونطلع مع بعض شوي لبرا. حابة فرجيكم الفايناختصماركت اللي هو سوق بيعملوه بوقت راس السنة، فانا حابة اخدكم معي فرجيكم شو في بالمدينة وكيف هن مزينيها. يعني شي حلو كتير، وخاصة اللي عايش برا ألمانيا بيحب يشوف هيك أجواء، فتابعوا معي رح فرجيكم كل شي إن شاء الله. وكمان بس حابة أخدكم معي هيك، يعني أنا وريان مع بعض، فخلوكم متابعيني ويلا نروح. فحابة أخبركم ليش أنا كنت غايبة عنكم. مرقت بفترة صحية، يعني هلأ حامل والبيبي إن شاء الله رح يجي بشهر 2. بيبي فترة الحمل كانت كتير صعبة علي، وكنت عم ممرق شوي هيك بوقت عصبي، يعني تغيير مزاج وهرمونات مثل ما بتعرفوا يعني. فكان وقتي جدا ضيق، يعني ما كنت عم احسن لا اني اصور ولا اني حتى اعمل شغلات اني نزلها على اليوتيوب او على انستغرام. فلهذا السبب انا كنت غايبة عنكم. فخلونا هلا نتجهز ونروح على المدينة، يلا. فخلونا هلا نروح ونشوف الفايناختصماركت واعملكم جولة صغيرة بالمدينة، يلا. حابة لكم انه اشتركوا بالقناة، لا تنسوا تدعموني وتحطوا لايك لهذا الفيديو. بدي منكم تشجيع وتحفيز، هيك كلمات حلوة بس حتى اني شوي اتشجع اكتر وصور لكم اكتر فيديوهات. طبعا هذا الشي ما سهل ابدا لاني عندي مسؤوليات كتير، فخلوكم متابعين القناة. انا رح نزل فيديوهات ان شاء الله. عملت مثل مذكرة او هيك، يعني اخذت دفتر صغير وكتبت عليه افكار وكتبت عليه الشغلات اللي انا لازم اصور لكم اياها. وفي شغلات طبعا انتم طلبتوها مني لكن انا يعني ناسيتها ومن زمان بدي اصورها وما عم اقدر اصورها. فانتوا تابعوني على الانستغرام لاني انا دائما هنيك منزل لكم بوكس وبكتب يعني انتوا شو حابين انا اصور لكم وانا بعمله، يعني ان شاء الله باذن الله. طبعا مع شوية فرق بالوقت، يعني مو دغري انا بصور بس انه بحاول اني اصور. فنحن هلا عم نمشي باتجاه المدينة. كل اوراق الاشجار وقعت، يعني اجا خريف وهلا نحن بالشتوية. لسه ما تلجت هون عنا بعدين لكن اعتقد يعني راح تتلج قريبا لان الهواء كتير هواء قوي وهواء ثلج، يعني هواء بارد كتير. خليني ابرم الكاميرا علي بما انه عم ندردش. فخاصة هلا بالشتوية الفيروسات كتير كترانة، وبألمانيا الأولاد كتير عم يمرضوا حاليا. في فيروس بالمعدة وفي فيروس كمان عم يضرب على قصبات الهوائية للأطفال، كتير صعب عن جد. يعني الله يشفي كل الأطفال. فأنتوا لبسوا أولادكم منيح ودفوهم ولا تطلعوهم يعني من دون ما يكونوا مدفعين، حرام. لأن إذا الأولاد مرضوا عن جد واحد كتير نفسيته بتتعب، ولازم يعني واحد ينتبه أكتر شوي. فطلعوا أولادكم بس لبسوهم منيح وأنتوا كمان لبسوا منيح. فنحن هلأ هون مكان اسمه كايزا عليه. من هون ببلش الفيست أو الاحتفال أو السوق اللي هو تبع كريسماس. بس هون في درج وأنا معي عربية، فلازم نلف من الاتجاه الثاني حتى اقدر اصور. طبعا نحن ما بنحتفل باي اعياد ميلاد او براس سنة يعني بالمجمل، لكن نحترم كل الديانات. وانا بحب يعني اجي اتفرج وشوف شو بيحطوا، بس طبعا هذا ما نوعيدنا ويعني ما لنا علاقة فيه. بس حلو واحد يجي ويشوف الناس كيف عم تشارك بعضها بهذا العيد وهيك.
فبس حابة اني انا فرجيكم شو في موجود وشو بيعملوا يعني بمدينة بادن بادن، حتى اذا انتم حابين تجوا عليها تعرفوا يعني شو في شغلات بيعملوها. فهلا خلونا نروح ونتفرج ونشوف شو عاملين. فهون بالليل بيكون كله أضوية، يعني شي حلو كتير وكله زينة يعني، بس بالليل بيكون أكتر شي حلو، بس طبعا كتير كتير برد. فهون الناس بتجي وتاكل في شغلات يعني تقليدية، وبيشربوا جلوفاين اللي هو قريب يعني على النبيذ الأحمر، هم هدول بيشربوا أكتر شي يعني بالفايناخت اللي هو كريسمس. فشايفين كيف الناس هون هيك يعني مجتمعة، وكل حدا بيكون عنده مكان مثل هيك يعني كوخ، وبيحط فيه أغراضه وبيبيع الشغلات اللي هو بيعملها، يعني شغلات يدوية، إن كان أكل إن كان خوف أو خشب أو أي شي. مثلا هون في عنا شي قريب على الحلو، وفي هون وحدة عم تبيع صوف وشالات وشغلات للشتوية. باتجاه الثاني في مكان ببيعوا اكسسوارات وفضة، وهدول كلهم يعني معمولين يدويا. وفي هون كمان عم يبيعوا جبنة، يعني كل مكان ببيعوا شي معين. وهذا المكان هذا السوق يعني بضلهم فاتح لشهر واحد لحتى يخلص الكريسماس. في كمان شغلات يعني ديكورات وزينة لراس السنة، فهن هون بيجوا بيشتروا. وكمان في هون حدا عم يعمل شوكولا، وكل حدا يعني بيبين شغله ومشروع اللي هو بيعمله. هذا السوق كتير كبير وفيه يعني محلين يعني شارعين عاملينهم هيك يعني كلهم أكواخ، والناس بتبيع شغلات اللي هي بتشتغلها يعني مشاريعها. فأنا رح أبرم شوي وفرجيكم، لكن السوق هو كتير كبير. إذا أنتم ساكنين يعني قريب من بادن بادن يعني بنصحكم تجوا تتفرجوا، أنا في كتير شغلات حلوة ممكن تشتروها أو ممكن أنتم تجوا تتفرجوا عليها، وخاصة بالليل، لأن بالليل بصير الأجواء بتجنن مع الأضوية والزينة، فبصير كتير حلو. فهون موجود مسرح بالليل، أكتر شي بيجوا على ناس وبيدقوا على البيانو أو بيغنوا أو بيعملوا يعني حفلات موسيقية، يعني شغلات هيك يعني. فبأكتر شي بالليل بيعملوها، مثل ما شايفين يعني ناس بتجي بتاكل بتتمشى بتتفرج بس هيك يعني. وهذا السوق يعني أكتر شي بيحبوه لأنه هو بوقت الفايناخت، وقت الكريسماس. شايفين هون مثلا هدول خشب مصنوع يدويا، ديزاينات شغلات للكريسماس. فخلونا هلا نشوف هون الشارع الثاني، كل حدا بيعمل شي مشروع بيجي بيعرضه هون. كتير حلوة هالفكرة يعني، إذا أنتم عندكم مشروع وحابين إنه الناس تجي تتعرف عليكم، فيكم تشاركوا بالفايناخت ماركت وتحطوا مثل كوخ يعني هيك أنتم تبنوه، وتحطوا الشغلات اللي أنتم بتبيعوها، وهيك الناس بتتعرف عليكم أكتر وبتجي بتشوف مشروعكم. وانا اكثر شيء عجبني هو هذا الكوخ للاولاد، شو فيه كتب وشغلات للاولاد فعلا كتير حلوه، ممكن انتم تشتروها لاولادكم مثل هيك يعني بوزل او يعني شغلات كتير حلوه والله. يعني هالساعه هدول تبعي الأحصنة والحيوانات، يعني ريان بحب كتير هالشغلات. أنا اشتريت له كتاب مثل هاد يعني موجود عندي بالبيت، فيه هيك حيوانات بيتفرج عليهم وبيعرف أسمائهم. يعني بنصحكم أنتم تجوا وتشوفوا وتشتروا وتشوفوا أغراض لأولادكم. شوفوا مثلا هون في أشياء كتير حلوة مثل الشطرنج، يعني ألعاب تركيز فيها هدف للولد إنه يتعلم
وما يقعد طول الوقت على التليفون او انه يعمل شيء حتى ينمي مهاراته. مو هيك ريان؟ ريان عيونه مختفية. ها؟ اجيب لك لعبة. ها ماما؟ بدك لعبة؟ بدها لعبة. ماما بدك لعبة؟ ايه؟ بدك هاي ولا هاي؟ ها؟ ايش بدك؟ حتى فيكن هون تجوا تاخدوا احرف اسماء اولادكم وتعلقوها بالحيط بغرفة الاولاد، بتطلع عن جد كتير حلوة. كل حرف حقه 2 يورو و50 سنت، فانتوا فيكن تجيبوا اسماء اسم ولدكم او بنتكم وتعلقوه. هلا على هذا المكان هون في العاب للاولاد، في هاي احصنه بتبرم يعني بس هيك، وفي هون مثل قلابه او دولاب صغير كمان للاولاد. كتير حلو هون بالليل، يعني بالليل اكثر شيء حلو. فريان بده يركب. دائما الطاقيه عم تنزل على عيونه. ايه ماما تركب هون؟ ايه. بده يركب، فخلينا نركبه. الشغلة هي انه انا لازم اكون معه لانه هو ما بيقدر لحاله لساته صغير، فخلينا نطلع. انا فرحانة اكثر منه. كتير حلو الاجواء. شوفوا لوين اجى ريان. بده يطلع بالدولاب. يا الله بده يطلع. انا بخاف منها وعن جد دخت كتير لانها هي بس هيك بتبرم. خليني اخده. شوفوا هون في مكان التزلج تجيكم. طبعا هون بالليل كله بيكون أضوية وبيحطوا موسيقى مثل دي جي وهيك، كتير حلو بالليل. هلا ما في حدا، بس شوفي هنيك في ناس عم تلبس الأحذية تبع التزلج حتى يتزلجوا، فكتير حلو هون. انا كتير بحب اتزلج وبعرف اتزلج، بس هلا ما فيني ابدا اني اتزلج لانه لا سمح الله اذا وقعت وقعه خلص راحت علي. فهون في قاعده هيك الناس بتقعد وكمان بتاكل وبتشرب، وهدول الاضوية كلهم بيكونوا مضوعين بالليل. شوفوا هون كتير حلو الصراحه. فحابة هلا اني نروح على كافيتيريا نشرب لنا شي سخن ويعني ناكل قطعة جاتو او هيك شي يعني، فخليكم معي وخلونا نروح. فنحن هلا هون بنص المدينة، ليوبولد بلاتس اسمها. هدول هن محلات بعدن في محلات احذية ومحلات اكل. طبعا يعني انتو بتعرفوا كل مدينة شو في موجود، بس اكتر شي يعني بخص او بيميز بعدن بما انه هي منطقة سياحية فيها كتير محلات ماركات. هلا افرجيكم شو قصدي. خلونا نروح على الجهة الثانية. مثلا هون في عندكم مكان فيه كل الماركات الغالية مثل غوتشي، ديور، شانيل. مثلا هاد كريستيان ديور. طبعا الاسعار هاي شوفوها. الجاكيت حقه 3700 يورو، الكنزة بولوفا حقها 900 يورو، البلوزة حقها 1600 يورو. شوفوا شو مكتوب. الشال يعني هذا الشال، هذا الشال حقه 890 يورو. فيعني اسعار غالية جدا. طبعا هن هدول الماركات الاصليات. هاي عندكم هون إيف سان لوران على ما اعتقد.
شوفوا يعني ماركات أصلية، هون مكتوب شو هن الماركات. وجوات المحل كل شي، يعني شحناتي إن كان ثياب إن كان أحذية، كل شي بخص الماركات. شايفين؟ فلهيك يعني أكتر شي بعد مميزة بهذا الشي، يعني بالماركات والمحلات الغالية الفخمة. لهيك أكتر شي بيجوا ناس هون أغنياء، واللي عايشين ببادن يعني هن أغلبيتهم أغنياء. فبس هي منطقة سياحية بامتياز، ويعني أي حدا بيحب يجي ويغير جو أكيد فيكم تجوا لهون وتتفرجوا على البنايات القديمة. طبعا هون عندهم بنايات قديمة على الطراز الفرنسي، يعني كل شي هون هيك بيشبه فرنسا. فلهيك الناس كتير بتحب تجي لهون، يعني قديم، يعني هيك مثل أيام زمان. وبس حبايبي، خلونا هلأ نروح على مكان ونقعد فيه شوي نتدفى لأنه كتير برد. فاجينا هلا على مطعم او كافيتيريا فيكم تقولوا، بيعملوا كيك ومشروبات ساخنه هيك يعني. فانا وريان بالعاده بنجي لهون، مو كل مره طبعا، بس اوقات هيك شوي حتى نغير جو فيها. فهلا رح اطلب ورح نقعد شوي، بعدين بنروح على البيت. ريان ماما حطيت له التليفون بس حتى يقعد، بس هو نعسان وبده ينام. وبس هيك حبايبي، هيك بيخلص الفيديو لليوم. ان شاء الله يعجبكم، فترقبوني فيديوهات جاية ان شاء الله. بدي اياكم تدعموني عن جد وتشجعوني، وبدي اشوف لايكاتكم الحلوة، وان شاء الله فيديوهات الجاي احلى واحلى. فبس بدي اياكم نشوف بعض الفيديو الجاي. مع السلامة، باي باي.